نظام التحذير هو نظام أمان مصمم لإصدار أصوات وأضواء للتحذير عند اكتشاف محاولة لاقتحام السيارة. يتم تشغيل النظام تلقائياً بعد 30 ثانية من إغلاق قفل أبواب السيارة. أصوات وأضواء التحذير قد تعمل في أحد الحالات التالية: عند فتح الباب المؤمن أو فتحه بطريقة أخرى غير طريقة استعمال وظيفة دخول السيارة أو وحدة التحكم عن بعد اللاسلكية. في هذه الحالة يتم تأمين الأبواب مرة أخرى تلقائياً عند فتح غطاء المحرك، عند كسر النوافذ، عندما يتم فصل سلك البطارية، عندما يتم إعادة توصيل سلك البطارية. يتم إيقاف نظام التحذير عند القيام بأحد الأمور التالية: فتح تأمين الأبواب عن طريق وظيفة دخول السيارة أو وحدة التحكم عن بعد اللاسلكية، عند بدء تشغيل المحرك، مع العلم بأنه سيتم إيقاف نظام التحذير بعد بضع ثوان من التشغيل. تجنب تشغيل القفل المزدوج عند وجود أي من الركاب في السيارة، لأن جميع الأبواب ستصبح حينها غير قابلة للفتح من داخل السيارة.